أوجاد إذا غدي توالينا تيجاد إذا غدي توالين مرحبا يسون عندما ثلام ذي ثمورتنا الجزائر نغبرا في ثمورتنا الجزائر مرحبا يسون نرقص ثمطو ثقشيش الزول في اللون نوفا نغبوسا كيتا ديانت ما كنتو مثنومين كل سلوانا كين ذي ثديات نتسويد الأخبار دي فاند جديد دي ثمورت ونتصارض أثنس قردش أو كذين بقاون إذن تسوي كودنا ذي الحصانة بوسني الساقين أما العوايد نبغى غادي نهضر في الفساد يقلان دي ثمورتنا الجزائر الفساد يقلان دي ثمورتنا الجزائر ولاش وين نورث نزرارانا ولاش وين أورنسلا رئيس ولكن يدران إلا قنزر نغيلا قنسليس ولكن نتمقول راه أزدناف أقرون ثمسالينا كين نغيل محنا إشفان تاكين إمين نولا ثمورتنا الجزائر ديوث سي ثمورة ثم قرات يعني ذي إفريقيا الخير تسعى الخير تمور كانتيث تمور تيسعى نيل مزيان تمور أريد جرى ربي الخيراتيس ولكن مارن ولين أمكي ذاي أمكي جايش وجدود جزائري مارن ولين أرثمورتنا الجزائر أمكي ثيا السنيض تمورت ورنسعي قيح تمورت يخصن صوتاس ذي الخيرات تمورت دغا ذقمين لا تستعيشين أكاكين الساقين يغال وجدود الجزائري كل ما راه يكر الصباح إلا غادي يسل في الحاجة لا كوريبسيون غادي يسل في حكاية تجديد ذي لا كوريبسيون حكاينا كين سلاست وقادي قلان دفيرست نسنيثن ولكن سندي تبوض لا جوستيس دي ثمورتنا يدرى غفوسي صغزيف يدرى في زمر اتطف ويذ إقلان شوركنا ويذ إقلان دفير تمثالينا كين لا كوريبسيون ناغ وتزيل وفوسيس تشطف حشا ويذ إقلان زداثس الساقين ادنا نهضر في لا كوريبسيون إمي ذغني لويزا حنون تفقد الهضره هسا في ثنغلاف الثقافه ناديه العبيدي ثوثد ذيك القصح إيمين ثناك ديوث سيثيقاذ إقلان يعني متورطة الشورك ذي الفساد ذي ثمورتنا الهضران غيد هضر لويزا حنون ثناك هضراغ خاطرش ورزمير غارا هذه لي كومبليس يعني هذه الشركة ولا ذا شوية يضرون إلى قيين أدهضرا خاصة كنت ثناك هضر غاسي هم توثاقين ونأجن غاس ولكن تجب ذي مانيس ذقمين إد سوفا ثقسي طاقين نغتح كيثاقين العامة بشكل أسلا وزرا ذا شوية ذرون دي ثمورت الجزائر أنشتاقين ماشي الحاجة تجديتها في قدود الجزائريين إيمين إذا اللي كان مازالنا الساقين تستريتين لو بروبلام لوطوروت است ويست الساقين مازال نسل يسماون إمقران تمورتن الجزائر يدغلين ذي المحكمة أنشتاقين يزمر أدنينين باللي ولاش وين يمنان مقرانا تمورتن الجزائر أما كان إذا وندنيغ نسعى نبقاو كودنا أدن فدون سيجماثنا كريم كبير وكي ذا نغماس دقوميس ليبرتي سي الجزائر سيني غدي تزوره مرحبا يسك العسلامة يا كريم وبارك الله فيك تنميرتي كيمي تقبلض هذيك الشمضة كنا ذي تزويلت بوساكي كريم كيما الساكيد نهضر في لا كوريبسيون دي ثمورتنا الجزائر السليط دا شدنا لويزا حنون في نغلاف الثقافة العبيدي تزريد دا شو يدهضرن كوين يعني انت مسالت لوطوروت است ويست سليض ذا شو قسماون يقلان فذرنتني دينا سليض دغنين لويزا حنون يدي هضرنا في جرين يعني نغلاف لا كومونيكاسيون تهضر دغنين فم قران لا تيليفزيون نلجزائر لو ان تي في لو كان كريم هذا غد فكر اون بوتيت ايماج هذا غد فكر هذا غد هضر فين كاين يضرون ذي ثمورت من الجزائر. Bon, c'est-à-dire, à mon avis, c'est pas nouveau. Les affaires de corruption, ça a été toujours une pratique connue. Seulement par le passé, parce que pour des considérations
politique, c'est-à-dire au niveau du régime, en même temps par rapport à l'information qui c'est qu'au niveau des médias. Donc, l'opinion publique n'a pas eu accès à toutes les affaires. Mais bon, mais depuis un certain moment quand même, c'est-à-dire avec l'évolution de la scène médiatique, avec le changement quand même des mots et tout ça, donc les affaires sont devenues de plus ou moins connues et régulièrement, depuis pratiquement les années 90, régulièrement on entend des scandales. Mais aujourd'hui, le niveau de corruption a atteint un niveau vraiment ça éclabousse même de grands responsables au sein des institutions d'État, et c'est ce que vient de révéler Louise Hanoun. Mais ce qui est terrible, c'est que c'est-à-dire ce qui est terrible, ce qui est plus dangereux encore, c'est un peu le silence de la justice face à ces révélations. Parce que ça ne rassure pas la population de voir autant de scandales par la presse, qui sont censés veiller à leur sécurité, veiller à leur développement, c'est-à-dire à leur apporter le bonheur. Ce sont les responsables, les premiers qui se livrent à la corruption. Et malheureusement, pour le moment, il y a la justice qui se complète dans un silence qui est encore plus grave, parce que nous, par le passé, dans une situation moins grave, la grève, par exemple, des médecins, la grève, par exemple, la déclaration, l'ancien président du RCD, l'histoire, il y a de la justice, c'est autosaisi rapidement. Alors que là, des trucs de corruption qui touchent des ministres de la République, pour le moment, la justice n'a pas bougé le petit doigt. Mais en tout cas, cela se révèle, à mon avis, le naufrage moral, c'est-à-dire, c'est vraiment, ça présente, ça révèle en tout cas une certaine culture de l'État, c'est-à-dire un régime qui s'est constitué autour de la rente et qui, par sa gestion, a favorisé le clientélisme, a favorisé les passe droits, a favorisé la corruption. Et aujourd'hui, j'ai l'impression qu'ils sont dépassés et ça présente un grand danger. نعم. كريم نكوني نزرع باللي لا سي ال ان تي دي نقلت تبغى تخدم un rassemblement, c'est-à-dire هذا النجمان بويغارسن pour parler justement du problème la corruption. Ils ont été l'autorisation pour faire leur réunion. Il y a une question à se poser. وقاعد راه يهضر عند الهضره كان راه يهضر لنا في لا كوربسيون اللي زون انتردي مي وقاعد تسكرن وقاعد يخدمن اين لا قرا غادي تواخذن دي ثمورتي سون تيبارنيي امزونا كنين اول تكفيطي ديك تشينين امزونا كنين ولاش لا جوستيس لا جوستيس اللي فات كان pour les affaires سي مشطاح ضاهت تفضلت سعيد سعدي ديريكتومون لا جوستيس سوتو سيزي ظفريت وحدس ان جوستيس. Bon, à mon avis, ça reste dans leur logique, dans la logique du pouvoir actuel. C'est-à-dire qu'ils s'annoncent de la décision, c'est eux-mêmes, ils sont dans une logique, ils ne peuvent pas accepter les avis contraires, les gens qui portent un projet différent font une défension, donc forcément, ils empêchent les voix de l'opposition pour parler d'un sujet pareil, parce que comme ils sont concernés. Mais en même temps, ça révèle une certaine conception de l'État, parce que dans le sens de la presse, ils attendent, et puis on passe à autre chose. Mais c'est une façon d'agir, de se comporter, qui révèle une certaine conception de l'État qui est vraiment dépassée. Parce que c'est le même comportement il y a quelques années, mais c'est les mêmes méthodes, et pourtant elles ont montré leurs limites. Parce que c'est en interdisant
une réunion comme ça de la CLTD parce qu'il parle de la corruption, qu'ils accréditent, qu'ils renforcent les soupçons de l'île, c'est eux-mêmes qui sont complices d'un certain fonctionnement qui favorise la corruption. Mais bon, c'est le propre des régimes autocratiques, c'est-à-dire si ce n'est حاشا vraiment donc c'est comme ça, c'est un jusqu'au-boutisme, c'est une forme de cécité qui est propre à tous les régimes autocratiques. Ils refusent toute voie discordante parce qu'ils considèrent que c'est eux la meilleure vision finalement, mais c'est eux qui doivent décider à notre place. Mais malheureusement pour eux, l'histoire a démontré que ce genre de comportement finit toujours un jour ou l'autre par des bouleversements. Non. Karim, une autre question, mais le Chorilif, ما نولين الجزائريين يعني لي زالجيريان ذي الجزائر نولي باللي لو طو دو كريميناليتي يولين لا فيولونس تقوى فكر ذات لا ولاش القدر ذي برا وين يبغانا ذي يخدم كرا يخدميت يدرى انشتاقي يعني لا كوريبسيون ولا وسلنيس تو لي جور سكيا فيك ولا ذني نوتش العنارا ولا ذني ثنين ورقبل نارا لا لواياكي la Guinée, c'est la seule inconnue dans toutes les situations. La grande inconnue justement, ça reste toujours le peuple. Non. Qui de mon point de vue, monsieur vous aurez la raison. Ils sont conscients quand même de Sweden. Mais en même temps, c'est-à-dire il y a une situation, c'est un peuple, comme on dit, c'est une notion quand même un peu complexe. Les nouvelles qui trouvent leur compte parce que c'est-à-dire le fonctionnement, c'est comme un fonctionnement qui est devenu qui est démocratisé. Donc le système que ça fonctionne comme ça, ils continuent à faire leurs affaires. Mais il y a des autres qui sont quand même une forme de conscience. Ils sont conscients des dangers, mais c'est parce que pour le moment il n'y a pas d'alternative sur laquelle ils peuvent s'appuyer quelqu'un de crédible, une grande personnalité qui peut fédérer comme ça un grand mouvement pour provoquer le changement. Donc ils sont dans une position attentiste, comment ça va évoluer la situation. Mais de mon point de vue, ils ne sont pas dupes. La corruption, c'est un sport national. Et donc, c'est-à-dire, ils s'apprêtent de toutes les façons à avoir des changements, mais comment comment ils vont être provoqués. Ils sont dans une situation j'ai l'impression que ça rajoute quand même qu'il y a une alternative, mais qui est visible, qui est crédible, qui est bon, celle qui dit l'opposition n'est pas bien, mais pour le moment en tout cas, ils ne sont pas dans la situation indienne, ils ont changé les rapports de force, parce que c'est là où vraiment les changements peuvent survenir. C'est le jour où ils vont réussir à changer les rapports de force en leur faveur, et je suis convaincu que la majorité des Algériens vont adhérer. Non. Karim, ma dernière question, c'est que أمكية تسولي كشتينين سيار زدات يعني اللي حالة سيار زدات نكونين ولا لا شوت وين لي بري بترول نولا لو بروبليم يعني سوسيال يقلان دي ثمورتنا نولا وكذا يد تنكر من كل جهه يد تنكر من كل جهه للطلب ذي الحقيس نولا لو سيستيم كورومبي جوسكو الوس يرنا يلان تولين كوني tous les matins دي لا بريس نا ثلا une nouvelle affaire ام كي تولي كريم ثقرا يعني سير زدات كومو ça va être la situation c'est-à-dire il est vraiment inquiétante, mais encore une fois
pas évident de prévoir l'évolution rapide de la situation parce qu'il y a des données, il y a des éléments d'information, parce qu'on parlait tout à l'heure de la corruption. Par exemple, là, j'ai appris au niveau du ministère de la Santé, par exemple, le ministre de la Santé qui a donné une affaire pour l'importation des accélérateurs. Est-ce que c'est quelqu'un, un homme d'affaires qu'elle n'a pas cité, qui n'a rien à voir avec la santé, mais comme il y a le secrétaire général a démissionné parce qu'il est intègre, parce que le bonhomme a refusé d'être complice de cette affaire. Et cet exemple, je le cite pour dire comme quoi, avec tout ce qui se passe, ça comme un milieu, qui sont conscients. Donc aujourd'hui, il y a un blocage au niveau politique, il y a un blocage lié essentiellement à la maladie du président. Donc tout le monde sait aujourd'hui, le clan présidentiel, c'est-à-dire on verra comment ça va évoluer, mais je suis sûr que le déblocage risque d'avoir le plus rapidement possible et qui sera lié essentiellement à la succession de Tfilekha. Mais bon, d'ici là, est-ce que ça peut tenir une année, 2 ans, 3 ans? Est-ce que, entre-temps, il risque d'y avoir une explosion sociale? Rien n'est exclu parce que, avec la chute du prix du pétrole, avec les cortèges de jeunes qui arrivent sur le marché en quête d'emploi, le problème du logement, c'est tout ça, bon, ça peut constituer c'est-à-dire les ingrédients d'une explosion sociale, même si par ailleurs, encore une fois, il y a le sentiment chez une partie de la population, ils ne veulent pas aller dans l'inconnu, ils attendent d'avoir plus clair, avoir une visibilité politique, une alternative, un changement de façon pacifique. بارك الله فيك مثلا كريم كبير ثانمير تمقرات وكين ذي مثلا كريم كبير ذا نغما سنيغ غميس ليبرتي هضرنا تسيل زاير سنيغ ثانميرتي نحارك مثلا زين الدين حجون وكذا مسلاذ وكبار لودياس سي البويرا سنيغ مرحبا يسك عسلامينك سي زين الدين. وعليكم السلام مرحبا تكونوا احسن من وين. سي زين الدين السكيد نهضر في لا كوريبسيون ذي ثمورتنا الجزائر لا كوريبسيون ولا تيمغارين دي ثمورتنا سلاتيس نورث خفاف يون اللي يركو زران اللي يركو اللي سلانيس ولكن يون وريخ ذي مقيح كما ديني يون وريخ ذي مقيح تانيغ لا جوستيس تمورتنا الجزائر إيمين لا جوستيس تمورتنا الجزائر ورث زميرارات تصاوض سي قران يمقرانا ولكن كان يمشطحني اما كي ديناك مثلا كريم كبير انك يظل كان سعيد سعدين يهضرد فين يانان ليستوار ذو مثون يذكر لا جوستيس تخدم تظلف باش كني اذيا دينار الحكم سعيد سعدين اما كن داغنين يدي هضر بار اكزومبل بطالين يخدم لا غريف وفاني ما نسندي الحباس يمرني نتبوي لا جوستيس ولكن ما ثوالا لي غروند زافير يقنقن تمورت لي غروند زافير يصغراس تمورت واستفضل لا جوستيس كي سي زين الدين ذا شادينا دقشتا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يجد أن ما كان في الفساد تجد أن كان الصحة سواء الحاجة كي صوت وزيو مد المرة صدرنا شي يضرون بالفساد سواء au niveau local أو au niveau national. دونك ديون الهلاك ديون الكونسير يشمل الجتاية تموت من الجزائر أتبعنا كي أنا ما قوشنت الفساد كي الهلاك يلان ديماري بون زعما كي نعرف تصايا مي كليرا كي نعرف بيريود كي يشمل الحكومة كي يخيط فلك 99 فروساكي لكن قرا كان يغال يقدش بلا الحياة يصور تادين نظرا كيف بوغات مثلا نظرا كنا يعني ظروف كنا في قصتنا عاصمة الثقافة العربية وهذا من فهم باللي بون الحكومة يستعمل الجهوية كلش هذاك الفساد يغال الفساد يفرقيت بلا الجهوية كنقرا كان يغال التوزيع العادل للفساد
بعد ما يخدم الجزائر عاصمه الثقافه العربيه تفسدن تشانين تشاد وغادر الغرب استعمل ذاك المثال كيف اثنا غندر قسنطينه زعما كنا شنو تخسرن وسوف ندري من تمورتاكي وماشي محال نخمر الجنوب نخمر طمن راس عاصمه الثقافه الافريقيه ناوي سنداشو دونك الفساد قد يون الهلاك الى كالقرا كان يكشم يزوران تمورتاكي وتمورتاكي تسرحنا لما قشت والبروبليم البروبليم ساكيدا كدود الجزائري دونك القرا كان العباد يسوس مني شغل ماكي وتسمى ورا الضحايا اوني با دي فيكتيم مي كيلك بار اوني دي كومبليس بون ساكي وي تذكر تاعكم وي ترسم باغفا ذاني نزرق لافيرا كيما ضم العبيدي تاع لويزا حنون اون بليس في العداله الجزائريه نورمال العداله الجزائريه اي دوا سوتوسيزير نورمالمون بلا كنقرك ما يديبوزيون بلات ما يديبوزي لي ستوي لا بلات الشغل نورمال دوا سوتوسيزير مي دا ينتظرون لا حياه لمن تنادي هو قال لك زوبرا كي هكا بون وقبل غاس بالميدنا لويزا حنون في البارلمون سنيك الى دي بارلمونتير كي فوند لا دروغ او سان دو لا بيان مليون ريح الكرا دونك الساقي وغالوي كتوا بون زري ولا اسك سي فولو وسوفاكي كنت ديالنا كي الوقت ساقي لكن الوقت ساقي باسكو الوقت اللي سونسيبل مع غير يظهرون الصوص داخل تموت نغالي فرونتيرنا مي حساب ربك سي فولو باسكو كنلقى العاد ما يبغى غادي يخمم الحاجه ثاني يشيرش لي مويا ما يبغى يخمم الحاجه نديري يشيرش لي زيكسكوز دونك الساقي لا شاد لينا نكوني باسكو كنقارنا كني لي انستيتيوشن يستكلف اسمه محاربه الفساد كيلات وجدت ماسك الفون دو طرافاي لا يتوالي باسكو ولاش كنقراك الحروريه ولاش الاستقلاليه سوسوار المنظمات كاع المؤسسات تاعي دونك الشغل كي الفساد كي ولا هلاك اللي هو قال يا ولد وسمور الجزائر كنقراك كنا لنا ويسناك شي زعما دي ضروا كارثه ان شاء الله. نعم السي زين الدين كنتي تنض اكدود الى نتا بليز او موان ريسبونسابل ولاد نتا افين يضرون ذي ثمورت بلوتو تنض كومبليس ام كي يزمر هذه لي الشعب كومبليس ام كي يزمر هذه لي الشعب يعني انتجر يعني ام كي يزمر هذه لي دونك نقرا كذا قبل تناوض الشعب ربي الممثلين الشعب راه يخمن الشغل الممثلين الشعب كنتظروا كنظر سو لي ديبوتي ناض المجلس الشعبي الوطني المجلس الشعبي الوطني يكون ينظر في ذاك القرن لكن سواء الدستور دا شو المهام السن بون الديبوتي نائب المجلس الشعبي الوطني يسعى المهام يسمى زواروت مهام تمثيلي تمثيلي للشعب مهام ويسيد المهام المراقبه تاعي قدر يراقب الحكومه dans l'exécutif المهام تستفاد المهام التشريعيه ساكي توالي باسكو اي يقدروا لك بس سوا صولدر وساكي يكون كريفان تاع تونس يسلعوا وحده ماشي ضبط سلعوا وحده نيز الفوت جامي يقول لك القراك الديمقراطي شفنا نازيه كتمور ساكي دونك الساكي كيعاد الممثلين الشعب وخدم لنا المهام السن الساكي ذاك جودي لقنا التميماني السيمانيس لانه كونيك سوا نيفو لوكال او نيفو دي ولايه او نيفو شاك نيفو نورمالمون نكون راه يحارب باسكو يدري مناكي الثروات تاعي يدري من النا ويدري من كواراونا ونحط ظرف فلاس نكوني وزغارا ولا يحافظون فلاس اساكي السواني باسكو العباده كيتسلي ربي سبحانه بالقران واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون وغينا نستعرف بلي الفساد ديال دونك الساكي لا قاس السيوط ولا قاد علما باللي اكدود الجزائري ويزمر يتكافوس الثروه ينس ناقل مستقبل كواراويس ثاني ضرن نظام تاع عين الصالح استنى يزوب الكوكري يبغى يعطيهم الصحه تصطف الغاشين عين صالح كرن ساعات الكوراج سنين الحكومه ديالنا مع الجوفرنمون ديالنا ارات توش با لكن قراك مي تاعي الى قيل لي زاسوسياسيون الى لي بارتي بوليتيك اي يقيم لي بارتي بوليتيك كنقراك البقايا لي بارتي بوليتيك مي اون دوا با سو ديزيسبيري الى كان نحرك تو لي سونس لكن الصيوط الحكومه دي هذه في فاسنيس في دري من النار وسنشوفوا ورا برا وسنراويه شنو وراونا. نعم سي زين الدين ما رد نغال السكدو ذاك ذو ما كيدنيض اما يرنا يركو زران مدن باللي يزرع ذا شو يضرون دي ثمورتي ولا ذا شو يضرون دي ثمورت ويزرع باللي الخير تمورت ماشي نتا وغير يدي ورا ولكن اكدو ذاكين اللي يتراجعوا وين رايلين
زدات سوينا لين ذي القائد باش كني اديكر وذي فدل تسويتها في منيس وذيك الخساره ياكين يضرون دي ثمورتيس. السؤال يدرى لان يخبر نيك زمر هذه صفر وجدود ذاكين دونك توالم الحكومه كينا مع الغوفرنمون كينا البوفوار كي 99 وسلم كاينين ملزمرين كنلقى كلام سكرهن تسلفيت الشعب الجزائري. نعم. هو الشعب الجزائري ساكي روح كونفيونس كبارن يوا الشعب الجزائري ساكي كيقار من تيفواكي ولا وايض باسكو استعملن سياسه التخويف وسياسه التخوين اكسي قدر مكسي قدر راك خوينا كان تحمل الله تمول ساكي كان نحمل الشعب الوطنيه دونك ساكي الى كيكبر الى ليزاسوسياسيون دوغالت المجتمع الى قد دوغالت مدينه كان صدق المجتمع هو هاربي وانت ديوانا باسكو ساكي دانيك بسواني ساكي كبرنا ليزاسوسياسيون كنلقاك لي ليدر نتمور ثاكي تنادينا في اون بلاص بارابور لي انستيتيسيون ليطا مي هو هاربي ما تشاكا هو هارب دوغالك تفني وكان نسن غير المجتمع واسونسيبيليزي المجتمع ودير باسيون بارابور المجتمع باسكو كنلقى لي جينيراسيون اللي كرنا كاكي لانه قالوا السينا شي لي فالور وديكنا لك الحاسه اللي كوني ولا بليبار ديك سنو قلنا انه هذا ضد السنين نوار دونك قارن من تيف اكاكي من تيف لهنا هذا خمنا ناس اللي هو ليسونسيال تهني دونك وكي ماشي الحل هو ربي انسيكم كان سونسيبيليزي انسي ميم لا جوستيس الى قد سير كانت ولا تخدم الشغليس دونك الى قد نفك نلقى لك لي ميكانيزم يسال نحارب في الافاياكي باسكو ديال الافا الجماعه كنلقى لك الصرف لقد عاتوا في الارض فسادا دونك الى قد تحرك الى قد زويمان نورمال كرا سيان زمان نحبس العباد هذه. نعم. اسي زين الدين انا كيضرون دي ثمور الفساد الفساد والسيستم لا فيولونس وغدود لا كريميناليتي ثولين لا فيولونس لا دروغ الحصول اهن ولا وكاديك نقني ما نسندي البحر الحراقه وكاديك نقني ما نسن صرغايني ما نسن لي سويسيد انشتاقير كلين يعني يدرى ثمور تكمل كاكين وتفغر الامان كي قلت كاكي ثمور تدور الغريق تقد انا كاتورا نسامبورتي كلشي الماكينه نسامبورتي كلشي الكربيرون نسامبورتي تيكسبورتي على الحراقه تيكسبورتي على وكاليت تمثل قلب البحر دونك كتسدوا كاكي تموت من الجزائر تبان كنقاربها كنا نبدا تسدو النفس تنسنو غني ما ننسى النفس ونقواسين صلا دروكس اللي كاشي ديال القراح بالك اون مينوريتي مساكين مازال نصفروا مازال تمرين باللي ديال غواسه حتى مرتاكين غا هاد العباد يكبر كنا كاكي كنلقى لك يكبر كنا في دمار منا هذا عيون واسترجعا وثوبنا ربي عزيزا الساقيه يا توالي كنلقى لك البوي ذاك الرسول صلى الله عليه وسلم تقول فسد الناس الى توجور في ليسبوار باسكو يوعروا كدود مرض ينطق يوعر ما توضر يغس الساقي الغوفرنمون انا البوفوارنا يصوضي في ساعه الزهر عن كادر يكاز الوقت يسعى يدري من يسعى مع اي عداد جماعه يدري من دونك تفنا الكرايه باقي سوسيال وغني جون سلونساج كنا خلينا مد سوين النظام ديال وزوات كنبغوا لي الحاله كنبغوا غنزي فيا ذو القرار ديالي واس والزملاء مرتقي الساعه مولان ماشي المصر ماشي الايران ماشي الوايض مرتقي السنوزور صراحه لكن نشوف الاستعمارات عندنا لي بيزونتان لي فوندان لي فرونسينا من وجداكي ديال وزوات يجوز الديره يقول هذيك السن وان شاء الله هذه اللي كنلقى مكان تي لا ريفولت تي لي باسيفيك والصوره الخساره باسكو تمورتنا في موسنا ومن يولونس الشهداء والشكرا كنفوس تمورت نسم كناكا. نعم. اسي زين الدين اذا سقسينا نكارو امكي توالي لو دي اس ثوا فغان الجزائر سي المحنه ديال هلا. بون لو دي اس كنلقى كاين ساعه لي سبور قرحان باللي تبدل لا كارت جيوبوليتيك ديسي بالك اون ديسينينا وان شاء الله لو دي اس توالي مانيسا كنلقى كاين زراكيزا تيجي حتى المس ان شاء الله كلافونير الجزائر الساقي ما القرا قلا باسكو نخدم كلا كلون ديستينيتي ولا تفات
باسكو كي حكمنا هكا وغينا غنفكن لحقنا غنزرفنا يخيف كدستور انا نخدم غنفكن لاكريمون من كونيا من ايام صعب ضروا اوني ديزالجيريا نفغا ليزونيفرسال الجيريا نحمل تمورثنا ونبغى تبدل تمورثنا بون باش نسمو قلت لك شي كنت نقرا تقول لا باسيفيتي كيفر سيرتيف ولاش ميم با وراك نقرا الوالد يخدم الوالد دينونسي البلوكاج اللي سوا بلوكي كي مي كنقرا كان يبغوا لي الحال اقرا نسعى لي بروغرام نسعى تيمو غادي وين امكن نبدل ان شاء الله تمور ثقي ونظلم كليجن ونظلمك وكذا شرائح المجتمع هذه مدنيتنا وباذن الله نوصل بغينا واقرا ان شاء الله تهجي بو لوي ما يجي ان شاء الله نخدم ميتينغ ان شاء الله خراطه كان نسفقني مدان كان سونسيبيليزي مدان كان موبيليزي مدان ان شاء الله هنفاق الحصه كي نتعيش كذي مثلا زين الدين حاجو ثنمير ثم قراتو زين الدين حاجو ذا مسلا ذو كبار لو دي اس ايدي هضرني ناغسي ثبويره سينيغ ثنمير ثم قرات او قادي ذا غدي توالي انت قادي ذا غدي توالي يبود الوقت نروح السيغي ممشطوح ودنو غالغورون قيمتي ذنا
وقاذي ذا غادي تولي انت قاذي ذا غادي تولي انت كلتي سنات مرحبا يسون ارنوفانا بوساكين ثذيانت كياد نهدر في الفساد يقلان دي ثمورثنا للجزائر نغلا كوريبسيون يقلان دي ثمورثنا للجزائر كل يوم السجنا ارقاز ثمطو تقشيش امغارث زران دا شويه ضرون دي ثمورثنا للجزائر زران بلين الرباح تمورثنا للجزائر نغ تذريم تمورثنا للجزائر نغ الرزق تمورثنا للجزائر الا بوينت وقاذيك سعان يفسني غتفانن بوينت ويقاذ إكزران بلين لا جوستيس للجزائر وتزمير راس نتاوض الساقين يد نهضر فين يدنا لويزا حنون في نادي العبيدي ثنغلاب الثقافة يد نهضر ذغني في ثن مقلة تنسيقية يقدر البنات النجمة يوكنا تهضر في الفساد يقلان دي ثمورت ورسق بالنار الساقين أكو ذين يبقون لنا غينسا نعرض نسقردش ونزر ذا شي ذا الحل المحناياكي أكو ناقي مثلا أم قران الأخضر وقين ذا مسلاذ وكبار جيل الجديد سيل زايرة سيني مرحبا يسك عسلامين كاسي أم قران الأول السلام عليكم أنسوف يسوان أنسوف سيدي كنتمنى نولي تابعنا مطاق المغاربية السنات الله يسلمك السي الخضر الساقين تزريض باللي لويزا حنون تهضر في ثنغلاف الثقافة نادي العبيدي وثناد باللي تتورط ذي المشاكل وين تسمى الفساد اما كان يدهضر في عبد الحميد جرين ام قران وين تسمى الاوديو فيزيوال تهضر ذا غني في ام قران لو ان تي في اما كنين نوالا البروسي لوطوروت است ويست شحال قرايم قران يديغلين الطابله ونندي سمو ننسن خنوين الثنمه التنسيقيات ظلفمه النجمام وكنا تهضرم في الفساد يضرون دي ثمورث ذا شو زمرد دياوين يثمورث ولا العباد ولكن ارقبي النار السي الخضر لو كان ضغط في كضيم بتيت ضغط بروسيدا بتيت تابلو أفين يضرون دي الجزائر أفين يتوالي مكون ويسو كبار الجيل الجديد يرنام كي يتوالي من الحل يوكنا نفاغسي المحناياكي أزو اللون في كل ناس زولي وجودة دايرين يكونوا كالملان سوماسا تنسل بغير كي ومحامد خطر تاقي تنسل تاقي يعني يدعينا كالملان تنسل تاقي نتقرضا نرشوا المحسوبيه كنقارنته تمثالت كنقارن يقنغان تزايريتي يقنغان اين تيموت يمجوها شهداء تموت ماذا هو كميكين تموتاكين كنقارن الصرا قال مورا صغال تموت عند القانون عند اذا تنبومدان بين ريلين اسلحون تمثالين تاكين نغاك زعما كني كيتم تعرق يجين لا تمشاهوت ويتفكن راه ذا سالون كنقارن صح ذا سالون يستخلع عن 60 دولار على خاطر مرات والد كان نشتغل كل كين ماشي الحاجه كنقارن 80 في الزوجه الدائريه خاطر الزوجه الدائري النوم يزرع باللي زابون يحكم انت موتاكين البطل اللي يحكمن في القوه 62 الوساكين يبنى كل 60 بنات وكنا بالسماني في بنات فرانيت يبنات في القوه في لا فيولونس يبنات دانتي تستفران لا كوريبسيون تستفران التدريب قضاء كنقارن نتيزين الحدود الدائريه ماذا نقال كان في التالينا كين يجي بغنا قلنا نستفيد الساعه زمرات ني باللي غنشتغل كليكين يبنات باللي الساعه زابويا كين غتنجي حيري نسا ثاني يفرض كنقارن يفرض الحدينس يفرض كنقارن il est en fin de vie فاش تاجي كل شيء يمنعوا ناجين سجنان بلي يمنعوا ني قلان يتقاموس عليه موت النار ما كنقارن بزافهم متباطلين الا التاجير اللي يجيب دكلون مره والد الجرون ديبالاج كاين يتبعنا بربرا اما كنبغان ادخل عن الغاشين اما كنبغان ادخل من ادغم من اين كيلان السفير على خاطر مرات والد شحال مثالي شحال لي زافير
الشهر اللي كانت عدنت 4 مرات وليد باللي مستوفى لافير كي لوطروط اسوات لجوج موينات بين قالت لافير اوتورول لافير خليفه مازال السباله لافير نطراك تنزوف لافير نطراك في السنات السودان شتاقين يبقى باللي امنو غتنظم فران تربويا عكي إقلان كان زبويا كي سيرتو ما ننظر باللي أستاقي نظرا من الناس إذا شحال يسكتنايا باللي أسل وين تموت النار ناقص وين تموت النار أسان أوريليون ديك ماكنيكي تموت النار ما بيش أجيو ولا شنف نظرا في يحكمان عمن الحكام كنقارن عمن لي زانتيري ماشتاقي ويش بدا غورس كل ويش بدا يعني الجهين كنقارن أين كي الامثله اللي بالنظ يعني قولي كان الزوم اما كان لاخر اسوالين لاخر لوطوط اسوالين باللي اللي كيمنوا الحضور لابليكاسيون يقول لنا في صوت فن جزائريين اللي كان 16 لعيبه ياكل شركات من موران برا اسوالين كان باللي الحضور في باللي اللي سيرتو لاكتيفيتي برينسيبال شاني مجدوب قولي اللي كيف تبغى يقارك باللي تاكين ديفيد دوكلون كاينين واش تقول يعني راه ظهر على البوليتي تطاني كان يتلمس سواء اللي كان خلصا وكان في المقارنه كل الا قام يخشش نتموت الناس ما تمثل نوم النور اللي زان قال مساح النون يعني تسلويت من نكبر نخدمان ياك مثلا عبيدي تنغلق تنجيب تموت النار يصح لعبيد في تاني اكزامبل تثبيت دو كلان دي ريغلمون دو كونت نعم تسام تموت تن الفوضى تموت تن البزوض انشتغل كل شيء ناك زيهم ضغط ولا نيو ولا دايري وكنا تعرف في لوكا انه كنا نخدم من الاستاتيك من الاستاتيك اقرا تعرف انا مرة هو كان الساكين انك يعجب يا ربي ثمن قال يجي نقراو ثمن قال يتخذ منه والسنه قاعد خدمه طاس بالليلين 20 تمثالين قعنان الجوزة داري قعنان تموت النار غم تمثال انتفرانين خدمت مناني عدان وقبلين التمثال قعنان تمثال تمثال الساقين إلا يتوى بروغرامي وكني كان خدم ذاتي في الليلي قعنان السادة جباني تموت النار غرشوا أو جونا لا لو إلى دار السكارة والطوليزاسيون لأنهم بلا ما سكت السبان ومع خطر ما الساقين يبقى بالحال بالليل أزاو يجي ناويين كوزا تيجي حكمة موساقي وجازن التفاصيل وجازن أجزاء ديالي غادي زعما شي درارم طيجراسن وجازن في الليل وجازن بين في بيت وجازن بدون ثمن جلانات هنا بدون دا شي بلان دا شي بلان في الثلاثين أفنشتاقين كوني حتى لا كونفيرونس مع أنا خدمنا السياج نكبر يعني تعنى مثل تاجين ثمن جلس نقرأ مثل تاجين ثمن جلس السمرة ما من ضرب اللي نكونين أكثر تلينا جيم وفرد ترى ما دام وثلارا ودليل وزافو وثلارا على ترانزيسيون ديموغرافيك إنجليزي استوى يعني سوى أمور ثمن جلس استوى ثمن جلا وكنيكين أدم السفا ثمن ما يسوى مثل ما إلا ترى هتقرب كان خرج الدقايق قال إذا كان حميد وكنيكين تفهم أجوز النغن هذا العامة هذا شو في بلان بالتالي نمتاجي. نعم. سيم قران وغد ولا غير لويزا حنون نغثنو مين يرنا مما أجوز الجزائري يغثنو مين مثقيم أذكر ودفاص الحاجة جديد الساقين تسوث ذي سعيدانين أزكى تسوث ذي الفلانين أزكى تسوث ذي الفلان تقا يدرن شتاقي ماشين داينات اسميس أم اللي ميقبغا وذابونا لو سيستم أتيدي سكر باش هضر ميقبغا شيني سوسم ما تسوسم بالصح وحميد تاكي نكون فهمت شحال يا كل ما ثمن قالها السوق تمثالين تخدم كرن اتقر شكرن تمثالين قعنان السايد كنت مودي قعنان يعني ان دازابو بالسفاري ماني سان دازابو يمكن قرني لي جيني ادي السوق غير كل شيء قداشنين غير قداشنين نضربني يقول لك ماشي الحاجه ثمنه في الدائري قالت انا كبر كي هذا اخدامان الطق مثلا نكونين
يضرا وين يضراني كيما نكون نبغى كنقارن نكمل الاستاتيكيه على خاطر نضرا نيك وجدنا غير وجدني أكنت لغن أن c'est pour un petit peu noyer la scène politique, c'est pour un petit peu faire en sorte que les citoyens ne comprennent rien à ce qui se passe. فشك النيتين ومزررات ولكن عندك دو تمثيل ديكرون حتى نبدا وبعد ندخل من فيراج 360 دوغري حتى تنسعد بوسليقه اسكي كونتر فلاس حتى فلاس سعيد يعني انا قبل انا من بعد انا سيدي عمليه ايش قلت لك انا كيف نسبوا ما دام التاكيم القرار نموت نقول ديريكت ونوقف ما دام القرار نموت نعميها وندي فوق الدايرين فوق السلوات نموت نضرب اللي كيف وعاقب ومانيش نغن اكيد انتريس كيف لكن اسا ضربه هاتيه ونقدر نغلو 6 مليون كان بيجي منه نجينا اخوان على خاطر باش كنا في لا سكسيسيون كل وين كنقام نتعدوا فينا سان كل واحد بزاف كنقام قوات وبنات السيدي يتربع النظام هو كيفين باش يتحدث الحديث دونك نكون نغوض مع نشتغل في اللي بس لغو ما اذا قررت ان نون ايفينمون مي نختار دو ولاد الدراري غورك ضرنا قسم تمثالي نتيجين انت من خليفه ما تدخل من يا كيلكو زاني ان تدخل من لي لونبي كونتا توجور كنقارن لي زانترميديير لي بارامين صح كيفاش تروحون كان مي العمار الا انقران الا الحكومه انا غيبدا بزاف هي العماريه واحد يكون العماريه يكون العماريه يقيم يكون بزاف الجزء اللي فين اثناء لا فير اوتورول انا غلطت يعني بلا سنه المسؤولين من الجهه التنفيذيه وسوينا البنطاق تبغى الشاهد يعني الشاهد يعني يخليني كان كنقارن الاتجاه يستعد لانه اماكن كنت انه كونسيرن دي بريمي دو انا اشتغل حاجه تنقرا يعني انا غلطت نموت مع طوال راني دي فانا في اكتشفت الميغاتي في فرنسا فاكتشفت الجي باري histoire passionnelle بلان العيد النهار اشتغل لكن بجد استجيب الجراند ديباراج كي في لا سين بوليتيك تسوى يقول كاين في تسوغن امور جاكو في تسوغن يعني قلنا نسيتي بجد الدين ان نوع ثاني قوه مازال عندنا هذا كره دياوين راه كان باللقاء ما تعطي تسويع فيه اما كي خلينا نجاوب تعطي دونك فقرا داك التمثال ناكين قالوا لنا نستفيد قالوا لنا واحد اللي كاين السدهون الجدود السدهون يقدرش نستفيد السدهون ما يغمسن تموت مع نزرع لي ريزولتا نزرع شويه نزرع اي بروغرام دافون le système ne sera pas touché. Donc, nous connaissons une norme dans la République qui est là, la chose, une pièce avec un carré, il va finir avec une vidéo, c'est-à-dire il va finir باللي هسه عينا كيف يضربون عينا كيف تواليت عينا كيف تصلب والميرا لازم في العلم دائما اكيد يجي يعرف شمالي مانيسكم لا فوالا خاطر كلشي واحد في هسه ما الا لا جيستيس ادخل من حاجه خصني في الجزء الداري هسه بها الجزء الداري كنجرب نكون نستنى ديال المحضر الجزء الداري هو كيما الهبان كنقارن الزاليس هو كيما كيبدا تنتج عنا مع خطرنا طوال كان السنتين راه تحصل باغ اكزومبل يعطيك تنسميها في لقنش نخدم نوكيد ديال ديال الوقت في لقن نخدم يعني خمس انتام ديال انا كان نخدم داكي الطوال كان في النظر كوم بالكوريكت مع الطوال بزيد السعر المينستر دي كوميرس بزيد التساوين بزيد تنفوتين يعني العجله يا ربي تساوين 20 مليون دولار تساوين تدير كومس ل 600 مليون دولار تساوين العيش كنقارن الماشيه حاشاكم يعني ليزانيمون ديتاي يعني نخدم يطلب لنا النيجر 800 مليون دولار تساوين دي بارتيشن 2 مليون انا صوري تيجي كل شيء كات dans la constitution du système rentier. C'est-à-dire là, bien entendu, il y a aussi qui est le statut استقروا عندها تبدل غير فرنسا غير يكون 98% ديال البترول تجد كل شيء يتجنب الذي تموت سواء غير لا فير اوتوريت اسود ضرب عليه يتعدى اين كان يبان كان في عندهم مليار دولار متفرغه
دونك كان تاكيني غادي نكون نبغى كان ادميني ولاد هذيك اللي حاشا غادي على كيفرون ما الا لا ينطونجيسيون غادي يلي الشونجمون باسيفيك الى قاعد يلي نسا يرزق راه نسا على دير المتاكين على بريد اكيد السوبر شراي كوالي الناس ثمن قال تحيي لكن وكن فيه الزنجره بريد الزنجره الوحي انت لا يدوم علاش تاكين انا نخدم انا في الدوم بشكل كاين هذا تموتنا مراجعه كاين خاطر من ملكا طبيعه الكاو. بارك الله فيك السي مقران الخضر. وكذلك مثلا قران الخضر اني غاوندم سلاذ وكبار الجيل الجديد سي الجزائر سينيغ ثنميرتي كانوا غال انا مثلا جمال بنيوب وكين ذم سلاذ وكبار الرسيدي سينيغ مرحبا يسك عسلامينك سي جمال. الزول حميد الزول كراوي دي توالين تليزريا المغاربيه نتمازيغ زول سمتا. الله يبارك فيك سي جمال. الساقيد نهضر في الفساد قلان دي ثمورث نلجزائر في ثكرضان قلان دي ثمورث نلجزائر الساقيد نهضر في لا جوستيس تمورث نلجزائر لا جوستيس إكسا نفوسيس مشطوحة طاس وليت صوضران سي مقرانن لا جوستيس إكسا نفوسيس مشطوح تصوض حاشا أرسي مشطاح لا جوستيس ورنزمير الدينين حبثث الفساد كي قلان ذي ثمورتنا. سي جمال الساقين سلاد لويزا حنون هذا هدر في العبيد ناديه باللي ولاد نتسات تتورط ذي الفساد دي ثمورتنا خاصة كنين هكذا جايرين ماشي الحاجة ثاجدت في الناس يميك زرا باللي المسؤولين السيرك تورطن ذكوانش ثاقين ذا شارع ديني سي جمال ذكوانش ثا. سلمت حميد السيد يمكن ان اضر في الشجاعيين وفين عندنا لا كوربسيون دي تموت في الجزائر لا كوربسيون ديون الطاعون ام قران يقحوزان ابكر يعني عندنا تموت في الجزائر ولا شي حريشه سيئه دي تموت في الجزائر السيد ني با توشي ني با سيتي دون لي زافير دو كوربسيون اكيد الولام ما إلا ننظر السيد مد المكسيكان تلوف تم زواروت يديفون باسكو سان دات با دوجوردي لا كوريكسيون تموت في الجزائر دات مام بواس من كوماسير انوي الاستقلال المين دسا هذا نكون انسل يلاس يتلوفا امتي تمثالت نسونتر اكتي تم زواروت صورة راك نيميرو 2 الافار يمكن تقارن الفساد الدونيت ولاش دايما ترى في الدونيت هاي ترى لافار لوطولوت اسواش دونك نسوالي هذا احيانا لو بروبليم اكيد نكون بور نو لو ار تي دي سي لو بروبليم دو سيستيميه مازال لو سيستيميه اون بلاس اسمه الجزائر الرشوه الفساد ذوينا هذه تملال ذوينا هذه دون غزات الساعه الى قد نسميكين اكذوبه دايرين بارابور مام القوانين اجلال دي تموت في الجزائر ماد المكسيكان لا لوايين 0601 et des relatives à la prévention et à la lutte contre la corruption. Non. Donc il y a les textes. Oui, c'est une loi. Il dit que le Parlement du Zaïre, il y a un harab la corruption. Depuis, بس ميديوفا القانونيين على السير. دايين يديوين انظر يسكو الاراده السياسيه، اسكو الاراده السياسيه للقضاء على الفساد او على ظاهره الفساد في جمهوريه الجزائر. Donc, où il n'y a aucune volonté malgré de la loi. Est-ce qu'on trouve les responsables politiques, les élus au niveau de l'Assemblée nationale, même التصريح عن الممتلكات يمكن أن نحاسب سي ريسبونسابل. ما السيد تمور في الجزائر أكثر 90% سي ريسبونسابل يونزيسن وبقدر القانون تمور في الجزائر effectivement aujourd'hui أنا عرفتي مثالية ما إلا تمثل ديفرن السيينير إن ولا entre la responsabilité politique sont ces éléments, on n'aime pas connaître ces éléments parce que parce qu'il y a des problèmes personnels entre les personnes, mais nous connaissons le malheur. Il traite le Saïn, il traite pas Samout le Zaire, il traite pas Ouzkan, Samout le Nar, le Wala ou le Nar. À Saïr, le rôle que nous on se pose la question, أكيد دينا تيسجلين ونغماسنين مس كبير دينا يديودرن يون
ومغنى تم قران ما الساعي ساعدين يحضرن ينادوال le lendemain نسلا le procureur général غادي يخدم لوتو سيزي نعم السير كيلو فهمتيني من السير ديال الفساد القران اذا هضر في ريسبونسابل الله اش قال كي اذا قعدنا سيدي ميتاع عند دور العداله الجزائريه اذا يمكن ان نخدم القضاء ونكسلوا فغايني الى ان تسعوا سلطه من جمهوريه الجزائر يديفون اكيد تبغى وجود سلطه اتي شرعيه ونسعوا سيباراسيون اونتر لي بوفوار باش يدير الكونترول ونسعوا لو بوفوار جوديسيير انديبوندون نسعوا السلطه القضائيه مستقله دونك السلطه نخدم تلوفانيا مازال يتكمل بوايين ورنوي غير انصوت يوكل انكس يعني البروفيسيون. نعم سي جمال نوالا باللي الساكين نورمالمون ثان ماكلا التنجمه ودهضرها في لا كوريبسيون ولكن اون ليزا با اوتوريزي يعني ذا شو جان يمقرن ناكين هذا حبسن وتجنرا إثن ماكلا تنجمه ذك وخام تنجمه ديال الجهه عنده طرو حتى يون ودهضرن افين يرك اللي زران يعني هكذا الجزائري يرك يزرا ولا ذوذن برا زران باللي لا الفساد دي ثمور. Effectivement, aujourd'hui, c'est vrai. Aujourd'hui, Mélan et Kouvareyin et Glan, bon, la coordination, la CLTD, découvert, Chalayan, Nimslayan, c'est des conférences thématiques. Anisa, nous connaissons, c'est les partis et Glan, dans la CLTD, on a déposé. أكيد يقال القانون malgré que السيد يكون نتحارب يوكلنا تنكس يوكلنا أنسوت أنسعو يوت السلطة هذه شرعية malgré ça نوالا البغينسن قارنا كذا دونك سي كلار aujourd'hui le pouvoir ما يوكل الجماعة وأنا هذا المسائل المتعلقة بالفساد دونك وين ça les dérange باسكو كذا باسكو الزرق الشيني ولاش الحاجه ولاش حريش اللي تمر في الجزائر اذا اغلب الجزائريين يزرع يولا باسكو كان كوماسي كان الفسادين الواحد الرشوانيين اذا انوالين الولايات تشكرن ما من الزرات ذي البوطني عندنا كنير اذا يمدانا الزين سفاليزين اذا من يدري من عفوا يدري من تغنى من الاصوات. نعم اللي هو كنا ضغوطين في اللسان دونك كوماسين السينيه ولاش التلوف وجانا وشيمنا ظنوني كان يتكشف الفساد واحد الرشوه ثلثين سي بو سا اودجوردي مالغري سا نوني كومانوغين ولكن نكوني الولاش اكس كيمين نقول من نغنا الولايات اكس كيمين نخدمنا النجمه ومازال النجمه ومازال نسيو تقسيم في النظام قراصه اللي حنا كويت يكوبار السرتيس يجلان يقومن في الجزائر هذه الجزائر ديمقراطيه فهمت دوله المؤسسات وليست دوله الاشخاص خاص نكونين دوله المؤسسات وليست دوله الاشخاص اكيد تخدم لنا سير نورنير دونك انصوت ان شاء الله في ملي نظام قران باذن الله شحال هي نقدر نشدوا ان كونغري غادي يجمع توت لوبوزيسيون الجيريان ان شاء الله. السي جمال تنيض باللي امزوره يتعفاس القانون ذي مقرانا تمورثنا الجزائر ذويذ يدخل من القانون ذني اثنين إذا تعفسن الساكين اللي نتولي كذوذ ذا شو كرن داخل نتولي لا كريمانيلتي ثولين نتولي لا فيولونس بارتو نتولي لي زيكول اللي نسون با سيكوريزي نتولي الغاشي فند بارتو يعني كل وذا شو الطلب اسكو نشتاقي يعني سي باسكو ولاش القانون اللي تمورثنا قرار ولاش القانون اللي تمورث لنا لا القانون اللي تمورث الجزائر امس مولا ندوني كثير اذا القانون يلا ولكن القانون ولاش لابليكاسيون لي لوا يعني سي دي لوا ديكوراتيف لانس ولكن اسكو يا لابليكاسيون باسكو يمكن اين السلطه الدوين الاحترام وجود هذه قدر سلطاني الى اليمن سي لي لوانين دو لا ريبوبليك ودي عالم لي لوانين ولاش جميع الناس جميع الاشخاص
جميع المواطنين سواسية امام القانون. ولكن كون يجي تمور في الجزائر نقارن احترم القران ما الا غنقول لك على ارتيكل 4. Permettez-moi de le dire, l'article 4 de la loi 0601. Et dire concernant les hauts responsables. Oui, et oui, مزوره الدينين باش يساعد. نكون انا الساعه غادي تمر في الجزائر ويجي ودنا لنا وخلينا لنا لي ديكلاراسيون كونسيرنون لي باتريمون. اسكو نزرع السيد لو بروميي مينيستر الشعب الجزائري يزرع يولى باش يسعى يستول ينغلق السيد ديال الحكومه تمر في الجزائر يوكل الدينين باش يساعد يوكل السكان يعني حسب وجود الجزائر. دونك سيلو فورما ما تولي سيلو فورما متينين وتعدين ترى ايفيكتيفمون السيد انظار كلام مساكين المسؤولين ابن الشطاح الولايه كي تعدين بخام شرع يلا تسوي سنتي احسن اتان سوا ديزون اتان فاشيستيزمو في الجزائر تقدم. ولكن السيد من سوالي سيلو فاتم قرانين ريسبونسابل من سر كان تالو ساينين تنجاروت اترافير لابريس اترافير البروسينين الزخم بخام شرع ومس العباد qui sont responsables aujourd'hui du gouvernement de Zaïre ou المتابعات d'ailleurs. Donc ça pose beaucoup de questions. Donc c'est قرار لتمر الجزائر على مساكن ابن الشطاح يدخل للصاد. نعم. السي جمال كونين ولا لافير سوناتراك يوث ثا دار شرا طريق السيار يا دار شرا الخليفه كيف لا نقول باللي الساقي ذاني لويزا حنون مثلا تهضر دافت نغلف ثيضنين يدرى نشتاقير كلين يدبوين دي الوقت ثاقين ذكيون الوقت يدرى باش كنا دي تورنين اكذوذ في الحوايج النظام. Effectivement, le pouvoir, il va faire هذا بوهايين وين غادي يخدم من كلش يوكل يحاول كان الثمن الجزائري مثلا وين يخدمن يوكل التيلي العداله يوكل التيلي العداله الاجتماعيه يوكل التيلي الديمقراطيه يوكل انا خدم ثمن داوز شحال سنه نوني متغنين غنبدل الدستور ولكن ورث بالديلان نوني نهني عنان الولايه تقريبا كان يوكل قيمه ذي السلطه. ولكن وسني هو راه الساين ويني يقبا وجود الجزائري ما الا تيلو فغاير قرا ما تيلو فغاير الساين منولي نقارض يا دي شون سيتي دون لي بروسيرايين قارن وي سون كونسيرني بار دي زافيرين وهنا الساين مازال دي تموت الجزائر مازال نحكمن مازال هضر في اسم وجود الجزائري. دونك سا نقولوا اون سو بوز لا كيسيون وين عندك دور العداله الجزائريه. نعم. السي جمال السؤال يعني انكارو كي يتولي السي جمال ثوفغا سي المحناقي تيمريت ثابون القرية نخدم ابل جو ار سي دي اللي اسمو قراوي بالسودود انا اذا نجمع 20 3 عدام عندي بننا تم زواروت الى نسفد يوت نتقاسوش انا اذا هذه التهين تفرانين نكون نقارض دونك اذا خدنا هي تيلوفانيين انا اذا اذابو يوطد لوان يوكل يفهم كون كوا لوبوزيسيون تمور في الجزائر تينيك دوكلد السيد ويا با ونتنا غير يا با بارتي بوليتيك يكسرا السيد يوكل الديفين نتا في مانيس ولكن نتنا السيد ممنوع نتنا وسا يوكل هي قواعد اللعبه الديمقراطيه في الجزائر المستقبل تيسم زواروت اذا قذفوا غادي يعلم اذا قد ليسبوار يوكل ذيقين اكيد لا السيد باسكو يزمر ديال تموت الجزائر غنهلك امقرا سورتو قالك اخر نظره في لوفا السيد واستنى نقول كان ميديغلير السومه البترول كوماسين احقاني وجود الجزائريين الى كنخدم تقشف الى كنخدم انا بدل تمغنين غزات alors que c'est des gens où ça n'a aucune planification ni à long terme ni à court terme. C'est pour ça qu'aujourd'hui que jamais ندوكل يوكل ان شاء الله ان نروح نحو يعني ما بعد هذه السلطه القائمه في البلد. بارك الله فيك ثنمير تمقرة السي جمال بن يوب وقيدك مثنى جمال بن يوب ذا مسلاد الارسيديسي الجزائر سيني
ثان ميرتيك ثان قرات اما كن بغي غاد شكرا اثمثنا غيديك شمنا كنا غادي نوفا بوساكيك مثلا كريم كبير ذا نغماس ذي ليبرتي سي الجزائر مثلا غزين دين حجو نغدم سلاذ وكبر الياس دي سي البويره مثلا القران الاخضر نغدم سلاذ الجيل الجديد سي الجزائر كنت مثلا جمال بن يوب اما كن داني بغي غاك نشكرك كونوي كنت كون مثين قيمنا كودنا ثولا من نوفا بوساكين هذا وديني ثانمير تمقرات تمليلي ثيذون ازكلاوناكين ذي الخبار جديد ذي ثديانت ثجدت سيري ميرن هذا ونديني غتجيح كون دي لهنا ربي ذي السلامه.